اقول انا اشتاقيت لامي، انا اشتاقيت لامي وذيك الايام لما انا واخوتي صغار كنا قبل لا نكبر وكل واحد ببيت نعزل والوقت طشرنا كنا. يا بيتنا ذاك الزغيرون تعلمنا الصبر والخير منه. قبل من كان ابونا فياي على البيت يتعب حتى لا واحد يذنه. قبل من كانت ام نعيش بالخير او راحت وابتدى موسم حزننا. كانت امي من نتمرض تحير بس نطيب من نتباوع عنا. سهرت كل عمرها خاطر النام او جو جناحها تلملم شمنا. تعبناها فوق الدنيا والضيم قبل تركض ورانا وتركضنا. تعبناها فوق الدنيا والضيم قبل تركض ورانا وتركضنا. وقت بس بالصور هالسم تنشاف وبس هدومها تعيش بحضننا. كبرنا وصار عندنا اطفال واحفاد او لها السفراقها مغير شكلنا. الحنينة شلون بالتابوت تنشال كونوا وياها من الدنيا شلنا، كونوا وياها من الدنيا شلنا. هذا وسلامتكم.